الله نرحب فيكم جميعا في محلكم ناديكم نادي الفتح. يسعدنا يعني اهتمامكم بمشاركتنا في هذه المناسبات اللي نحاول فيها نحن نتواصل مع محبين النادي ونشاركهم معنا في كل مناسبة سعيدة. وأظن من أهم المناسبات هي المناسبات الثقافية اللي يعني نادي الفتح يعني يحب أن يركز عليها. طبعا أولا اليوم نطلق النشرة أو المجلة الفتح السنوية وفي عددها الثاني، وأنا أعتقد أن هذا إنجاز كبير كون يعني المجلة هذه بمستواها الكبير، يعني المستوى يعني الأدبي والتوثيقي، أعتقد أن محل افتخار لنا جميعا. والشكر حقيقة أولا لازم أن يؤدى هيئة التحرير. عليكم السلام. حقيقة يعني شكر وتقدير كبير لهيئة التحرير اللي قدموا لنا هذه التحفة، يعني أقل ما تسمى، وكل من شارك في كتابة مقالاتها. وكذلك شكر خاص يعني من عمل من فريق الإعداد سواء على المستوى الفني أو تابع طباعتها. النتيجة النهائية كانت في محل فخر. كذلك نشكر حقيقة كل من دعم المجلة من الناحية المادية، الرعاة اللي حقيقة قدموا مبالغ سخية لتغطية وتكلفة هذه المجلة. ولا ننسى بالتأكيد لازم نستغل هذه المناسبات لتقديم الشكر والثناء حقيقة لهيئة شرف نادي الفتح وكبار داعمين اللي ما يقصرون على النادي، واللي حقيقة من خلال توجيهاتهم المستمرة على التأكيد على أن يكون العمل في النادي يعني لا يقتصر فقط على العمل الرياضي أو حتى العمل للتركيز على لعبة واحدة، ولكن التركيز على كافة الألعاب وعلى كافة الأنشطة سواء كانت ثقافية أو اجتماعية. وهذا الحمد لله يعني وفقنا فيه، والتوفيق هذا جاي حقيقة من الله أولا، وثم حقيقة من الناس اللي الحمد لله يعني وفقنا فيهم ووفق فيهم المنطقة، من محبين العطاء والعمل التطوعي اللي ما حقيقة يبخلون على النادي بوقت أو جهد أو فكر إلا وقدموا لأبناء هذه المنطقة ما يستحقون من عطاء. أشكركم جزيل الشكر على الحضور، وإن شاء الله أنكم تستمتعون بهذه المجلة وتساهمون إن شاء الله في انتشارها، وأنكم تأخذون اللي تحبونه يعني من كميات الأهداف، لأن في النهاية تجدون قطع يعني من تملكونها كون هذه المجلة مجلة جميلة. شكرا جزيلا لكم.